النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض الميلك شيك فراوله. يا رب ان شاء الله يعجبكم. ايه رايكم؟ جميل جدا، ده غير بقى طعمه لما تجربوه ان شاء الله هيعجبكم. وتعالوا بقى اقول لكم هنعمله ازاي. بركاته، ازيكم حبايبي؟ انا النهارده قلت الجو حر فقلت اعمل لكم ميلك شيك فراوله. يا رب ان شاء الله يعجبكم وتعجبكم طريقتي. ان شاء الله تبقى جميله. انا عندي هنا الفراوله بعد ما نضفتها انا حطيتها في الفريزر بس علشان يا دوبك بس تجمد شويه، مش يعني مش تبقى مجمده كده ومليانه تلج، لا يعني هي مجرد ان هي تسقع شويه. عندي هنا كوبايه لبن ونص كوبايه سكر، بس انا مش هحتاج الكميه كلها يعني. انا هاخد منها. وعندي هنا طبعا ايس كريم فراوله، طبعا النوع ده كلكم عارفينه. انا ما لقيتش يعني ايس كريم بالفانيليا، بس يعني هو احسن لما بحط له ايس كريم فراوله بيبقى طعمه احلى. تعالوا بقى نجرب. انا هنا عندي الخلاط بتاعي اهو، احط الفراوله. احط كده الكميه اللي عندي على قد كوبايه، او طبعا حسب الكميه اللي انا عايزاها. بعد كده احط اللبن، بعد كده احط السكر، احط برضو نص الكميه. وبعدين عندي بقى الايس كريم اهو، هحطه معاهم. دلوقتي بقى هضربهم في الخلاط. وطبعا انا لما اضربهم في الخلاط انا هشغل الخلاط شويه وافصل، ماشي، وشويه وافصل. انا بس علشان صوت الخلاط انا هحاول ان انا اهديه علشان يبقى صوته واطي. وهعمل معاكم دلوقتي معايا وهفصل، ماشي. هشغل شويه وافصل. ودلوقتي الميلك شيك فراوله بتاعي جاهز. صبه بقى كده بالراحه. جميل بجد يعني. وعندي هنا واحدة ايس كريم تانية، انا هحطها فوق الكوباية بتاعتي. يا رب ان شاء الله لما تجربوها تعجبكم، وحلوة جدا وطعمها حلو جدا وهيعجب ولادك، وحلوة جدا في الحر اللي احنا فيه ده. بجد طعمه رائع، ان شاء الله يعجبكم لما تجربوا طريقتي. وكده الميلك شيك بتاعنا جاهز. يا رب ان شاء الله طريقتي تعجبكم. وطعمه جميل جدا. وطبعا ينفع تعمليه باي فاكهه انت بتحبيها، فراوله، مانجا، اي فاكهه انت بتحبيها ممكن تعمليه، وطعمه هيعجبك ان شاء الله. وطريقتي يا رب تعجبك ان شاء الله. ما تنسيش بقى تشتركي في قناتي علشان تيجيلك كل جديد، وتفعلي الجرس وتعملي لايك وتسيبي لي تعليق ان طريقتي عجبتك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
طعمه جميل جدا. وطبعا ينفع تعمليه باي فاكهه انت بتحبيها، فراوله، مانجا، اي فاكهه انت بتحبيها ممكن تعمليه، وطعمه هيعجبك ان شاء الله، وطريقتي يا رب تعجبك ان شاء الله. ما تنسيش بقى تشتركي في قناتي علشان يجيلك كل جديد، وتفعلي الجرس وتعملي لايك وتسيبي لي تعليق ان طريقتي عجبتك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.